احنا هسه قاعدين نشتغل احنا بالعربانه حتى نطلع العيشة، يعني علاقة نطلعهم 7000 دينار، يعني نشتغل بالعربانه يوميا نطلع 7000 دينار نودي الزلم حتى المستقبل، احنا لنا مستقبل يكون، واحنا حتى نودي نسوان الكرو 500 دينار ونودي الزلم الكرو 1000 دينار حتى يكون مستقبل لنا، يعني حتى ما نمد ايدينا ولا نمشي بغير طريق، واحنا نشتغل احنا نكمل مدرستنا. ابكي على مدرستي وادور انا عيشه. شو تناشد؟ شو تريد؟ انا ادور اكو دين لنا مستقبل، واحنا نريد، احنا قاعد احسن نطلع من الصبح ما نرجع الى.